أسهل وأنجح وصفة الكريب تقدروا تحضروها بمقادير مضبوطة وبدون ميزان. سجلوها عندكم وابعثوا لي تطبيقات تاعكم. أرواحوا تبعوها واحدة واحدة. حاجة عندي كاس فرينة، نحط كاس فرينة تاعي، نزيد عليه زوج مغارف كبار تاع السكر، نزيدو عليه مرشة تاع ملح باه يجي ال goût مليح، ونزيدو عليه ربع مغرف متوسطة تاع la vanille. نحركوه من الوجه ونجي نحط عليهم 3 بيضات بدرجة حرارة الغرفة. نزيد الثانية، نزيد الثالثة، نجيب le fouet ونحرك. في هذه اللحظة نجيب حليب، كاس حليب ها، ونحط الكاس ونبدأ نحرك مليح. نزيدو نضيفو لهم 4 كاس تاع زيت نباتي. نكمل نحرك ودركا نزيد عليهم مغرف كبيرة ونص كاكاو بني. من الأحسن أنكم تغربلوه. يعود ونجيب الروبو ونميكسي الخليط نتاعي. كنت كملت الخليط تاع الكريب تاعي. شوفوا لازم كيف يعود مليح، لازم كي تهزو يشكل لك الخيط الحبل. واش نجو نغطيوه نخلوه يريح واحد نص ساعة ونجو نكمل. نحط المقلة تاعي، نحط عليها مغرف تاع زبدة، نجيب مغرف من الخليط تاعي ونحط direct ونبدا نحرك ونخليها قطعات هذوك. نجي نقلبوها، شوف نخلوها طيب على الجهة الأخرى مليح. ودركا واش ندير، نجي نطويها الشيكولا، ندهنها بالشيكولا ونجي نحط عليها البنان في النص. وفي هذه اللحظة نجي نقلبها. هاي كيف تعود، نخلوه هنا في المقلة تزيد طيب شوي باش تعود تقرمش. راني كملت كيف اللي قلت، ونجي دهنتهم بالشيكولا من الفوق. نجي نبدا نحط عليهم في البنان. وهاهم دركا نزيدو نحلوهم بالشيكولا من الفوق. الشيكولا نعطوهم من الفوق. راح نذوقو. بسم الله، بسم الله، ما شاء الله، بسم الله. بابا بابا بابا.